Hey hey، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم جبت لكم recette espagnole كليتها في اسبانيا، ومش حنقول لكم واش اسمها، خليكم تكتشفوا معايا بالمقادير تعرفوها، راهي سهلة على الاخر. باش نديروا la farce تاعها، هاي نروحوا المقادير. نجيبوا la farce تاع la recette تاعنا هادي، نزيدوا نجيبوا بصل، نزيدوا له فلفل احمر، اللي عنده فلفل احمر خير باش يجي مع لون الطماطم، اللي ما عندوش يدير فلفل اخضر، قصو طراف طراف، ونزيدوا له شوية حار، ونقليوهم في زيت زيتونه بشوية خلاص، نقليوهم حتى يحمروا شوية، يخرجوا ماهم، ومن بعد نزيدو نقلبوهم شوية ونزيدو لهم شوية ثوم، وبعديك اللحم المرحي او la viande hachée تاعنا نحطوها معاهم تتقلى مع شوية طماطم. الطماطم حطوا اللي تحبوا، conserve تحطوها fraîche، اللي تحبوا عندكم حطوا الطماطم. ومن بعديك نزيدو لها شوية العكري واللي هو فلفل حلو مجفف مرحي، والفلفل الاحمر الحار الصغير ولا كان عندكم، والفلفل اكحل bien sûr، والملح والاوريغون الزعتر، وشوية شوية برك كمون. ولا كان تحبوا زيد تحطوا، ما عندكمش فلفل احمر ولا حاجة ولا شيري هكا، حطوا هريسه. Donc سهلة هذه pour la farce. دوكا نروحوا المكون الرئيسي تاع la recette espagnole هذه اللي هو الباذنجان. الباذنجان نحكمو كعبات كبار هكا، نقصوهم en lamelles، نخليو عرضهم تاع 1 سنتيمتر هكا كيما تشوفوا. نوجدوهم كيف هكا، نحكمو حتى تاع كعبات كبار يكفيو largement. نديرو لهم في الزيت، هذه الخلطة هذه السحريه تاعهم، زيت زيتونه، نحطو شوية ثوم، الثوم لازم يكون مجفف يعني poudre، وفلفل اكحل وشوية اوريغون، نزيدو شوية زعتر، شوية ملح وعكري، وشوية عكري احمر، وشوية الشيلي. نخلطوهم هكا. الخلطة هذه هي حندهنو بها الباذنجان، ندهنوه من les deux côtés، منا ومنا، ونحطوهم في الكوشة يطيب شوية نص طياب. اليوم نقليوهم، نحطوه في الكوشة يتحمر هاك شوية نص طياب، ونروحوا المرحلة الثالثة. كيما تشوفوا هنا قاعدة ندير في الكسره، كسره واحده، قرصة واحدة تاع كسره، ونشوف تاني في la farce تاعي نوجد فيها. نجيبو ال moule تاعنا اللي يدخل الكوشة، يدخل الفرن ولا un ramequin، je préfère ramequin، نحطو فيه، كل واحد يدي la part تاعو، j'aimerais bien لكان عندكم كيما انا حطيت هنا في ramequin، حطيت فيه الباذنجان، الطبقة الاولى تاع الباذنجان، ومن بعد نحط فوق la farce اللي هي قلت درناها قبل بال viande hachée والطماطم والفلفل وكل شيء وكل شيء، ونحط ال couche الاولى على الباذنجان، نزيد نعاود نحط ال couche الثانية، ونعاود المرحلة هذه، زيد نعاود نحط ال couche الثانية وفوقها تاني la viande hachée، la farce تاعنا تاع ال viande hachée، ونزيد نعاود نحط الباذنجان من فوق ونغطيه ب une couche واحدة اخرى النهائية تاع la viande hachée avec sauce tomate، ونحطوا لها الفرماج اللي عندنا. Normalement نديرو البارميزان، نديرو emmental، la gruyère، واش تحبوا حطوا الشيدار. المهم نحطوه في الكوشة هكا à peu près juste باك ما يتحمر، parce que كلش راهو طايب هكا. وانا زدت زينته بشوية طماطم هكا، des طماطم هكا حطيتها cerises، حطيتها شوية هكا، حطيت طماطم صغيرونه حطيتها معاهم à côté باش نزين بيها بك ال ramequin باش نعطيكم النتيجه. Voilà، وهذه هي النتيجة النهائيه، ان شاء الله تكون عجبتكم. Donc la recette تاعنا هي aubergine farcie au viande hachée، donc هو باذنجان محمر في الكوشة محشي باللحم المفروم. واش حنقول لكم، صحتكم، وان شاء الله في وصفه واحدة اخرى، بسلامه.